السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشرحوا في الدرس الاول ديال الجلابه والتطورات ديالها والتطورات الاحداث في الخياطه في المملكه المغربيه، والطلب اللي ولا على ان الجلابه تكون يعني واقفه في الكتاف يعني باينين هنايا. دوره التركيز الطوق كيكون وداكشي يعني غادي نديروها في اجزاء: الجزء الاول، الجزء الثاني، الجزء الثالث اكسيتيرا. اذا من بعد ما نسالي من هاد الاجزاء هادو غادي ندير ان شاء الله المونتاج ديالها، التركيبه ديالها بالخياطه ديالها بليزاكسيسوار ديالها سامبل عاديه بلا سفيفه بلا حتى شي حاجه، يعني غير المونتاج ديالها. يعني كيتعتبر هذا الدرس الاول بالنسبه للقاعده ديال الجلابه ديال المغرب، الجلابه المغربيه. ومن بعد غادي نبقى نوضع دوك لي فيديو اللي كانت حضرت عليهم اليوتيوب، اللي حضرتهم لي اليوتيوب اللي كان عليهم الطلب بكثافه. يعني نتمنى نتوفق في هذا البرنامج هذا ونرضيكم ان شاء الله يا ربي امين. اذا نبداو في المشروع ديالنا والتطورات في الجلابه. يعني ما كاينش تغييرات كبيره، هي تغييرات طفيفه يعني شويه اللي غادي نوضعوا، وغادي ندرس لكم والقب ديالها وكل شيء المسائل ديالها باذن الله. وشكرا. اذا بسم الله توكلنا على الله. اذا اول حاجه كنقوم بها انا شخصيا انني كناخذ الكتاف ديالي، دوره الكتف شحال عندي من هنا لهنايا بالطريقه ديال البلدي. اذا عندي في الكتف 4. اذا دوره الكتف اللي خديت ما غاديش ناخذ العبارات كلهم، غادي نمشي معكم مرحله بمرحله. اذا كي كنمشي مع التلميذات ديالي الله يرضي عليهم. اذا غادي ناخذ دوره الصدر. اذا المقاسات في دوره الصدر بهذه الطريقه، يعني على هذا الشكل. اذا هنايا اشنو كنوضح لكم بانني دخلت في العصري، يعني ما درتش جوج سبعان هنا ولا شي حاجه كيفاش كيديروا سيدنا المعلمين. اذا هنايا دخلنا شويه في الرومي. غادي ناخذ دوره الصدر عندي 90. دوره الصدر 90 سنتيمتر. اوكي. اذا غادي ننتقل للخطوط العريضه ديال الكتف ودوره الصدر. كما كتشوفوا الان خديت باترون فيه 140 سنتيمتر على حسب الطول ديال الضرس ديالنا او السيده اللي غادي نديروا ليها هاد الجلابه موديرن. اذا كما كتشوفوا وضعنا 4 سنتيم هنايا على الهامش و4 سنتيم هنايا. اذا وضعت 4 سنتيم من هنا وترصيت خدت القاعده الاولى اللي عملنا من هنا لهنا 4 سنتيمتر. اذا هاد 4 سنتيمتر خدينا الكتف مقسوم على 2، القاعده الاولى مقسوم على 2 40 مقسومه على 2 عطاتنا 20. اذا غادي نعملو هنايا 20 سنتيم بهذا الشكل. اذا خدينا هنايا 20 سنتيم على هذا الشكل، 20 سنتيم على هذا الشكل باش ندير مربع العمليات. اذا التغييرات اللي وضعت اللي الان موجوده في الاسواق هي طفيفه ماشي شي حاجه بزاف. اذا غادي ناخذ ونعمل مربع العمليات ديالي. اذا خصني يكون هنا قائم الزاويه باش يعطيني الخط ديالي واش هو هذاك ولا لا. اذا حنايا درنا مربع هنايا، هذا مربع. اذا غادي نطراسيه باللون الاسود باش يكون واضح. اذا خدينا الكتف ديالنا مقسوم على 2 عطانا مربع العمليات. بعد ما خديت 4 سنتيم هنا على الهامش وهنا 4 سنتيم. اذا شحال هنايا 20 سنتيم 20 سنتيم 20 سنتيم 20 سنتيم. هذا الكتاف اللي عطانا هذا المربع ديال العمليات. اذا 20 سنتيم خرجت لنا من الكتف. غادي نرجعوا لدوره الصدر. دوره الصدر عندنا فيها 90 سنتيم. دوره الصدر 90 سنتيم مقسومه على 4 تساوي 22
فاصلة 5 سنتيم. هذا خط الصدر، هذا خط الصدر. إذا هذا خط الصدر. غادي ناخد ونشوف، غادي ناخدو دورة الصدر. دورة الصدر لقينا فيها 22 سنتيم. خدينا 90 سنتيم ديال دورة الصدر مقسومة على 4 عطاتنا 22.5. غادي نشوفو 22.5 غادي ناخدو من هنايا، وداكشي اللي لقينا غادي نعملو. إذا 22.5 هي دورة الصدر. من هنا لهنايا لقينا 22.25 سنتيم. إذا أو 5 سنتيم أو 5 سنتيم. إذا وصلنا للمرحلة الثانية في العبارات، يعني في المقاسات. غادي ناخد ندور المونكان ديالي ونشد من أعلى قمة عندي في لي زيبول لأعلى قمة عندي في لي هونش. هاد الطريقة كاينة في الكتب ديال الطيار. إذا وجدت عندها 60 سنتيم. إذا هوتور ديال لي هونش توتال 60 سنتيمتر. غادي نقلب وناخد بهاد الطريقة لي هونش ديالي، كنشد السنتيم وكنتحسس الجسم ديال السيدة غير بالسنتيم في أعلى قمة فين غادي يشد ليا، ونعمل هايدا. لقيت 96 سنتيم دورة لي هونش. دور ديال لي هونش 96 سنتيم. اوكي، اذا خدينا جوج المقاسات دابا تكون الصوره واضحه. اذا هنايا فين درنا مربع العمليات، هادو لي زيبول، هادو تور دو بواترين. هنايا دوره الصدر، هانو لي زيبول. غادي نجي من هنا لهنايا ونشوف 60 ديالي 60 سنتيمتر. 60 سنتيمتر اللي لقيت نوضع لي كير ديالي مثلث ديالي وندير قائم الزاويه. اذا غادي نضيف خط هنايا. اذا خديت 96 دورة لي هونش، تور دو ديال لي هونش مقسومة على 4 عطاتني 24 سنتيمتر. 24 سنتيمتر. إذا هنايا لي هونش، هنا صدر، هنا لي زيبول، وهنا الطوق. إذا غادي نلونو وندير تراساج باللون الأسود باش تكون الصورة واضحة. إذا من أعلى قمة من هنايا لهنايا 60 سنتيمتر، وخرجت ب 24 سنتيم. إذا 24 سنتيم منين جبتها؟ هي دورة لي هونش. دورة لي هونش مقسومة على 4 تساوي 24. إذا 96 اللي لقينا في دورة لي هونش مقسومة على 4 وعطاتنا 24. إذا هنايا غادي نشدو العبار المقاسات ديال دورة العنق. إذا دورة العنق عندي 38. وغادي نشد الطول الكلي. الطريقة ديال الطول الكلي غادي ندوز ضروري نشد من هنا وندوز من فوق الصدر ونهبط حتى الطول فين بغات السيدة. إذا الطول عندي 130 الطول الكلي. إذا 38 الكتاف، 130 الطول. جوج عبارات. إذا وصلنا للمرحلة يعني الحساسة كما نقولوا. إذا هنايا قلنا الكتف، هنا دورة الصدر. إذا في مربع العمليات هنا الكتف، هنا دورة الصدر اللي حددناها هنايا. جينا للقول عندنا فيه 36. إذا هاد المقاسات اللي غادي نعطيكم هما الآن لا يصلحون للجلابة، هما يصلحون لكل شو يعني. إذا ما أشنو هذا الدرس؟ هو القاعدة لا زيادة ولا نقصان. إلا درتي هاد العدد في الجلابة راه ما عندكش لقب. إذا في الجزء الثاني والثالث غادي نشرحوا ونزيدوا التغييرات أو تحسينات على هاد الجلابة العادية، لأن هنايا حصرتكم غير في الدرس. إلا درتي هاد العبارات اللي عطيتك دورة العنق راه لا تجوز لقب الجلابة المغربية، ولكن هاد القاعدة خصك تحفظيها إلا بغيتي تواكبي معايا الدروس، والله أعلم. إذا 36 مقسومة على 6
كتعطينا 6.3 سنتيمتر. اذا هنايا فين غادي يكون عندي العنق؟ اذا غادي نوضع 6 سنتيم فاصلة 3 المليمتر، 6 مليمتر. الا بغيتي يكون عندك اوكول اوفيسيي في القفطان ولا شي حاجه ولا كل شوشو ولا كل ماو، هاد الطريقه يعني اكزاكت. اذا جينا للمرحله اللي قلت لكم بان لو دوفون الطوق ديالنا العنق ديالنا فيه 36 مقسوم على 6 عطانا 6.3 مليمتر. وضعنا 6 من هنا لهنايا 3 مليمتر، 6 3 مليمتر، ودرنا البيروكي او البيستولي على هذا الشكل وعملنا هكذا. اوكي، اذا لحد الان مفهوم. غادي ندخل من هنا لهنايا ب 1 سنتيمتر. هادوك هما التغييرات اللي الان وقعوا على الجلابه. اذا وغادي ندخل من هنا لهنا ب 4 سنتيمتر. اذا هنايا في لو دوفون 4 سنتيمتر، 1 سنتيمتر باش دخلت. اذا بعد ما درت بحث علمي اللي هو طويل لقيت هاد المساله. اذا وغادي نشد الطريقه الاعتياديه، نقسم هنايا وندير جوج. هادي كتسمى لا كارير دو دوفون ولا كارير دو دو. اذا مازال ما وصلناش لذاك المستوى، ان شاء الله الى طول الله في العمر وخلاتنا اليوتيوب نديرو شغلنا وخلاونا دوك الناس والعديان نديرو شغلنا، غادي كنوعدكم نحط لكم الكورساج باذن الله. وزعما يعني تنقولها و نفتخر بها بطريقه ديال غارسيا. اذا هنايا وضعنا 2 سنتيمتر وجينا على هذا الشكل. اذا في المرحله الاولى لا تجوز للجلابه هذه القاعده ديال كل شوشو ولا كل اوفيسيي ولا لا غوب سواغي، غوب دو مارياج، غوب هادي اكسيتيرا. ماشي الجلابه عندها قواعد ديالها. اذا هذا الدرس الاول باش يمكن لي نخرج منه مجموعه ديال الدروس. اذا بعد ما دخلت من هنا لهنايا بواحد ودخلت من هنا لهنا ب4، غادي نطراسي باللون الاسود باش تكون الصوره واضحه. اذا وعملت هكذا وجيت وقسمت هذا على هذا من هنا لهنا ودخلت ب 2 سنتيمتر بروفيزوار مؤقتا بروفيزوار. اذا 2 سنتيمتر مؤقتا. اذا دخلت ب 2 سنتيمتر من هنا لهنا ومشيت ديريكت لنقطه الصدر اللي لقيتها من هنا لهنايا في مربع العمليات. اشنو بقى لي دابا؟ بقى لي الطول وشي حاجه نزيدها. اش بقى لينا الان هو الطول ديالنا 130. غادي نشدها من هذا الخط ديال سنتيم واحد اللي هبطت به من هنا لهنايا ونهبط نيشان وغادي ندير 130 سنتيم ديالي ونطراسي خط هنايا ونعمل خط هنايا. اذا العدد اللي عندي هنايا ديال 24.5 ديال دورة لي هونش هو اللي غادي نعمل هنايا 24.5. اذا 24.5 هي اللي جبت العدد اللي عندي هنايا اللي غادي نعمل هنايا. اذا قبل من هذا الشيء غادي ندير هنايا دخله ديال او كما كتقولوا لها لي فازي، كما تقولوا لها لي فازي. اذا دخله هي هذه. غادي ناخذ مسطره ديالي اذا من هذا الخط غادي نمشي بخط مستقيم لي هونش ديالي الليندوبا العطفه ديالي. اذا هنايا في التحت في لا ليندوبا ولا ليندوغلي غادي نضيف 10 سنتيمتر او 8 سنتيمتر، لا زياده ولا نقصان، 10 سنتيمتر. ونعمل هكذا من هاد النقطة لهاد النقطة وندخل من هنايا 1.5 ونجيبو على هاد الشكل. إذا من أجل التوضيح نوضع هاد الخط هكذا
باش نزيد نوضحو باللون الاسود. اذا بعد ما وضحت لكم باللون الاسود غادي نزيد نشرح بطريقتي. اذا ما بقى ليا الا نراجع معكم. اذا خدينا دوره الكتف مقسومه على 2، عطاتنا مربع العمليات على هذا الشكل. ثم اخذنا دوره الصدر بعد ما لقينا مربع العمليات، هذا هو الصدر ديالنا وهذا هو الكتف كما قلت. انا غير كنراجع معكم. اذا مربع العمليات، الكتف، دوره الصدر. اذا اش بقى لينا؟ خدينا الطول ديال لي هونش ودرنا لي هونش ديالنا، ضفنا له الطول، يعني باش نختصر ضفنا له الطول الجلابه. اذا بعد ما وضعنا طول الجلابه وضعنا النقطه ديال طول الجلابه، خدينا الكول قسمناه على 6 عطانا 6.3 ملم. درنا 6 من هنا لهنايا 3.3 ملم، 6.3 ملم. هبطنا من هنا لهنا ب1 سنتيمتر ومن هنا لهنا ب4 سنتيمتر. هذا اللي ناقشت معكم الان هو لو دوفون. اذا وترصيت لي زيبول او حفرت لي زيبول. التركيز درتو بطريقه يعني اللي هي علميه وما دخلتش في لا كارير دو دوفون. لا كارير دو دوفون بروفيزوارمون مرحليا غادي نديرو فيها 2 سنتيمتر في لي فارياسيون ان شاء الله. اذا كنبقاو في الدرس ديالنا، اذا هاد 4 سنتيمتر خليها في 8 هنا 1 سنتيمتر هو اللي دخل لي فارياسيون ديال التغييرات اللي وقعت في العصري، يعني باش يجيوني هاد الكتاف طايحين لهنايا. اذا هذا اللي ناقشت معكم اليوم باش نختصر هو لو دوفون، الامام، الخلف، في الحلقه القادمه ان شاء الله. وغادي شكرا جزيلا والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله.